السلام عليكم. أتمنى أن تكونوا في أفضل صحة وعافية، وأن تكونوا في منازلكم ولا تخرجوا إلا للضرورة حتى تمر هذه الظروف إن شاء الله. ولم يتبقى الكثير لكي نتغلب على هذا الفيروس إن شاء الله. اليوم سوف أتحدث عن مباراة القمة التي ستقام في 10 ماي القادم بين توني فيرغسون وجيستن جيتشي بالأرقام، ومن لديه حظوظ أكثر للفوز بهذه المباراة الرائعة. أولا، للناس الذين لا يعرفون، ربما هناك ناس لا يعرفون أن المباراة كان المقرر أن تلعب بين توني فيرغسون وخبيب، ولكن تم إلغاؤها لأن خبيب سافر لداغستان ولم يستطع الخروج من داغستان مرة أخرى بسبب هذه الظروف الصعبة. لذا دانا وايت عوض أن يخسر كل تلك الأموال قرر أن يقيم مباراة بين جيستن جيتشي وتوني فيرغسون. دانا وايت للعلم هو مجرد دمية يتم التحكم بها من كبار القنوات مثل اسبن وفوكس سبورت، ودانا وايت هو مجرد دمية هناك. لذا كل ما يقوله ليس له أي أساس من الصحة. قال لك أننا سوف نقوم بجزيرة أو لا أعرف، كل ذلك مجرد هراء لكي يسكت الجماهير المتعطشة لمباراة خبيب وتوني فيرغسون. على أي، لندخل بسرعة في التفاصيل بالأرقام بين توني فيرغسون وجيستن جيتشي، وهيا لنبدأ بجيستن جيتشي. جيستن جيتشي عمره 31 عام مثل توني فيرغسون، ولعب 21 أو 23 مباراة، فاز منها ب21، خسر 2. 18 بالضربة القاضية. هو يتميز من مميزات جيستن جيتشي هي الضربات. هو يمتاز بالضربات القاضية والملاكمة، هو يمتاز جدا بفن الملاكمة. ولكن الشيء السيء في جيتشي أو الذي لا يتمتع به هو الدفاع. هو لا يستطيع الدفاع، هو يطبق تلك المقولة أفضل الهجوم أفضل دفاع. هو لا يدافع. شاهد كل مبارياته لن تجده يدافع، فقط يهاجم بكل قوة. وأيضا هو لا يعرف المصارعة. هو لا يتقن فن المصارعة كثيرا. كل ما يمتاز به جيستن جيتشي هو الملاكمة، هي أفضل ميزاته. أما توني فيرغسون في الجانب الآخر هو لا يمتاز كثير. هو عمره 31 أيضا، لعب 28، لذا هو لديه خبرة أكثر من جيستن جيتشي، وفاز ب 12 بالكي او بالضربة القاضية. فاز ب 12 مباراة بالكي او بالضربة القاضية، وأغلب مبارياته الأخرى فاز بها بفعل المصارعة. هو يتقن جدا فن المصارعة كما يتقن الملاكمة، يعني نقول 50% مصارعة 50% ملاكمة عند توني فيرغسون. لذا هو متوازن في الفنون القتالية، عكس جيستن جيتشي الذي يعرف فقط الهجوم فقط الهجوم. هذا هو ما يمتاز به جيستن جيتشي، وهذا هو ما أظن أنه سوف يساهم في خسارته. لماذا؟ لأن توني فيرغسون يعرف كثيرا القتال وهو في حالة دفاع. يعني عندما يهاجم جيستن جيتشي أفضل ميزاته هي المهاجمة وباستمرار بدون توقف. عندما يهاجم توني فيرغسون يعرف كيف يدافع ويعرف كيف يهاجم في نفس الوقت، يعني الدفاع والهجوم. يستطيع أن يوجه له ضربة قاضية وهو يتراجع للوراء. هذه هي النقطة الخطيرة في هذه المباراة، والتي من الممكن أن تكسب توني فيرغسون هذه المباراة. وأنا أظن أن توني فيرغسون سوف يكسب هذه المباراة، والكل يعلم ذلك. لماذا؟ توني فيرغسون أولا خبير، لديه خبرة أكثر، لعب 28 مباراة على الرغم من أن سنهم متقارب. لعب 28 مباراة، خسر 3.
لا بأس، خسرها منذ زمن بعيد، أما الآن فهو لا يعرف إلا الفوز. أما جيستن كيجي فهو لعب 21 مباراة وليس لديه خبرة التي عند توني فيرغسون. لذا أظن أن توني فيرغسون سوف يكسب هذه المباراة وسوف ينازل حبيب. يا رب يا رب اجعل أخيرا هذه المباراة تقام بين حبيب وتوني فيرغسون. 5 مرات تم إلغاء هذه المباراة بين توني فيرغسون وحبيب، لا أعرف لماذا، لا أعرف ما هي اللعنة الموجودة صراحة. لذا ترقبوا هذه المباراة، سنشاهدها إن شاء الله، وسيكون الفيروس قد انتهى. أتمنى أن تكونوا في أفضل صحة وعافية يا أصدقاء. أتمنى إذا أعجبكم الفيديو وأعجبتكم قناة كوب من القهوة أن تشتركوا في القناة وأن تضغطوا زر الإعجاب، لأنني أحبكم كثيرا. إلى اللقاء حتى مرة أخرى.